دائما الرياضيين تاع المستوى العالي يحبوا يلطخوا لهم الاسماء تاعهم دائما بهذه الطريقه، في رياضة كره القدم، في كره اليد، كره السله، في l'athlétisme. يعني كيفاش تتوصل وش مد هذا المنتخب الوطني تحب توسخو، تقول باللي يعيط les joueurs يقول لهم ما تجوش l'équipe nationale؟ انا والله شحال من خطره ونتكلم ونقول بلي y a quelque chose qui ne va pas. صح، لا. Les champions les meilleurs عندهم les problèmes. نظن نقول y a quelque chose qui ne va pas. واليوم كي زدت شفت بوشكريو confirmit بلي y a quelque chose qui ne va pas. وشنو je le garde pour moi، وامام الله حسبنا الله ونعم الوكيل. ماشي الناس ضحات على هذه البلاد باش نلحقوا لهذا الشيء هذايا. حسبنا الله ونعم الوكيل. واضح. وصل الامر الى غاية معاذ نمرودي انه طلبوا منهم ما يولفوش les joueurs طياره، قالوا لهم ما تولفوا لهمش طياره. Les joueurs كي يجوا من عنابه، من وهران، قالوا لهم ما تكري لهمش طياره، خليهم يجوا par route. نستمع. تلحق انت joueur تقول له اسمع وشرو بي، ال joueur يجي مع عنابه، ما تولف لهمش الطياره. جاي مع عنابه joueur équipe nationale، خافوا ربي، وش بيكم؟ يجي في ال bus. Ben des joueurs عندنا يجوا في البيس ويخلصوا بدراهمهم. Jusqu'à présent واحد ما دا دورو. كاين quelques joueurs remboursé لهم بالك تاع billet. ها هو عندي في التليفون، دوك بعث لي زنادي، بعث لي les billets d'avion تاعو اللي شراهم موهرن العنابه. كيفاش تبعت joueur انت موهرن عنابه في البيس؟ شرا بدراهم. Jusqu'à présent ها هو عندي، نوري لكم بعدا. بعث لي، ما رومبورساوليش. هذه bon نحطوها يا سيدي، ما دخلش ال budget، ماشي مشكل، بصح ما تلحقش تقول ما تولفوا لهمش طياره. واش راهم رايحين؟ انتم والفوا، معليش توالفوا première classe. معليش هما يروحوا في première classe، اللاعبين ما لازمش يجوا في الطياره. قالك لحد الان اللي يجوا من وهران، Alger، عنابه ما يترومبورساوش. قال لك يجوا يقولوا ما تولفلهمش طياره، يجوا يدبروا راسهم فاش يجوا. منتخب وطني في سنة 2023. ركبوا في الطيارة رضوان صالح بوشكريو كاع l'Algérie les pays du Golfe غني فيهم كل تعريف، لاعب دولي ركب الطيارة بزاف صالح بوشكريو، même les joueurs تاعو كاين بزاف اللي ركبوا الطياره. وهاد les responsables، هذه الرئيسة واللي معاها ما ركبوش الطياره. قال لك première classe ما يشوفوناش. سلوم الدوخه رضوان بالعاميه، ام في سلوم الدوخه، خليهم يتمتعوا. اخر او تصريح ما قبل الاخير، رغم انه اتهم بانه طلب من عناصر المنتخب الوطني عدم المجيء للمنتخب الوطني، نستمع نداء للاعبين. دركا les joueurs هادوما لازمهم، انا منا نقول لهم ما راحش تلعبوا ليهم، تلعبوا l'Algérie. Malgré كاع les problèmes اللي كاينين، ماشي هما الصح، صح الشعب. و les joueurs هادو sont conscients. انا مانيش كيما يقولوا نقول لهم ما تجيش، contraire نقول لهم ارواحوا ارواحوا، parce que les entraîneurs يروحوا ويجوا، les dirigeants يروحوا ويجوا، انتوما اللي تبقى la carrière تاعكم. انا حبيتهم يديروا حاجه. رغم كل ما حدث سمير العماري الا انه يقول ماذا بيا يديروا حاجه. قال لهم ما تشوفوش لهاد المشاكل هادو ولا هادو les responsables، شوفوا l'Algérie راح تمثلوا الجزائر. صار c'est ça un sportif digne، يعرف les valeurs تاع sport. انا نحييه على الصراحة تاعو، ما عندوش لغة الخشب، جا قال الحقيقة après la هضر après le communiqué تاع حتى قالك مع الاول ما حبش يتكلم. Il a dit، il a وضح الامور. غاضبتو اسباب الانضباطيه. شابو. وانا نساندو في حاجه، ما يقدرش يخدم مع هاد الناس، هذا هو المشكل. Les bonnes personnes ne peuvent pas travailler dans le milieu sportif algérien pourri. Il est pourri. Et s'il n'y a pas une décision politique, une réforme totale, حتى حاجة ما تتبدل. نعم آخر. ولكن باش تبدل الاشياء لازم لك رجال. صح. اخر تصريح علي بن شيخ يتحدث عن العائلة تاعو اللي تقاست بزاف وزعفت عليه كي قبل العودة للمنتخب الوطني. C'est sûr نتاسف، c'est sûr. تقول ما بالدار قالوا لي، قالوا واش كاع تولي لهاد l'équipe nationale هذه، ومن حقهم. دوك انا المراة ولا دراري هم يسبوا فيك هنا كدا كدا، وشنو هذا؟ واش درنا انا احنا واسمو؟ علي تشعر بانه وصلت العائلة تاعو قالوا له علاش جيت للمنتخب الوطني واللي يكتبوا عليك لاسباب انضباطية، يحبسوك pour des raisons disciplinaires، وهو عمره الان 61 ولا 62 سنة. Les ex-athlètes ولا athlètes d'élite pratiquement ماهمش محميين. انا قلت لك y a quelque chose qui va pas، صح. qui ne va pas. انت كي تقول ولا ما نعرفش سقمني، كيما يقولوا، انت كي تقول من les athlètes ما تولف لهمش، خليهم يجيو في ال car من وهران لعنابه ولا من عنابه لوهران. من الشرق للغرب. اه، واش حب يقول؟ حب يقول tu prépares les défaites. يقول لك ما quelque chose qui ne va pas. ال plan sportif. on prépare les défaites. علاش يجوا par صح. prépare les défaites. واش تحب نقول لك دوكا؟ انا ما عندي ما نقول لك. كاين اللي لازم يتدخل، ما حبش يتدخل. واش تحب نقول لك؟ ال sport راح في l'Algérie، راح. quand tu vois المشاكل مور مشاكل، ما كاش réaction، واش تفهم؟ Statu quo. انا حاب نفهم واش تفهم. C'est pas un statu quo. Joueur، ancien joueur، عنده قرون ملي حبس football، بصح عنده قاعد اسمو يمشي، اللي هو اسمه زين الدين زيدان. كل ما قال président fédéral، قال ما ومن بعد سيا يرقع، تقلبت. زنزلة. تلاقينا ب deux députés في عرس يا اخي هكذا، وقلت لهم انا كيف ما تدخلوش في l'APN؟ في مشكل كيما اللي فات، scandale، parce que c'est des champions du monde، كيف ما تدخلوش؟ نسيت كاع واش قال لي، مش عارف واش قال لي، داير كاع يتك. من بعد قلت له كاينين commission في l'APN تاع اللي تتكلم على ال sport. كاين. وعلاه ما تتدخلش؟ مانيش فاهم انايا، ما هادي اللي ما نفهمش. اللي يحكم ال poste خلاص، ما كاين والو، tout va bien، بصح هي صوره تاع البلاد اللي راهي مهلوكه يا اخي. مقبله معاد قال كلمه، دوك نعاونوا لي ليها، قال بلي ال manager ما حبش يحبس هكذا. قلت هكذا، ما حبش يحبس، ما كاش اللي ما يحبش يحبس، bien sûr ما يحبش يخلص. قلت شحال؟ 70 مليون. قلت 70 مليون يخلص، ما يحبش. شوف اي واحد اللي يخلص دراهم كبار ما يحبش، بصح ولا شفتوه غلط يحبسوه. حنا المشكل ما كاش اللي يحبس. بس ما كانش. المشكل ما كاش اللي يحبس. انت واحد تخلص 70 مليون، تخلص 40 مليار، ما تحباش، sauf ولا عندك واحد العزة تاع النيف تاع الصح اللي تحبس، تقول خلاص stop ونجبد روحي. واش قال لك؟ نزيد هذه ونحبس parce que là je suis dégoûté انا على ال sport هذا كاع. من بعد يبداو يدوروها لنا، يقول لك كاين واحد البلدان، كاين دخلوا لك واحد الديماغوجيا تاع التمسخير هذا كاع. يتك كاش خطرين راني خايف يطرطقوا لنا راسنا برك بهاد السينما هذه. قال لك même العائلة تاعو، الزوجة تاعو، بناتو. ولادو. وقالوا له جبد روحك. قالوا علاش قبلت كاع تقبل؟ قبل لا تخدم. ما كاش اللي ينصحك كيما زوجتك، ولادك، والله العظيم je sais de quoi je parle. كاش كي اللي ينصحك، يقولوا لك علاش جيت؟ كنت مع الاول ما تقبلش تجي. مانيش عارف وين كان يدرب. كان في الخليج. وين كان؟ في الخليج. في الخليج، كان يريح في الخليج. خليوها هديه دير واش حبت في الاخر تاعها، والاخر يدير واش يحب. ودرك ممكن في ال boxe peut-être كاين واحد اخر زورو يخرج اللي عنده وليد باباه يدافع عليه، الاخر وليد اختو اللي يدافع عليه. ولينا راح المملكة هنايا، راح المملكه. كاين مملكات ماشي هكذا بزاف سيطروا. من بعد اسمحوا لي، من بعد نتكلموا احنا على مونتسيبي اللي يقودوا فيه. خليونا بركاونا قبل ما تلحق الموتسيبي والو. غادنا برك رياض محرز حنا تروما، وكما غادنا وكما كاش رياض محرز حنا نقول موتسيبي تاكانا عندك الحق، امشيو كاع هكذا، puisque حنا عندنا راي هكذا، حنا عندنا من مقبوله. بصح شت هذاك؟ يا شوف قدام باب دارك، انت ما تنجمش تدخل للدار حتى تصوتي.